موت عليك، انت روح من الدنيا. السلام عليكم. يمه. شلونك؟ شو السالفة يا معود؟ اقول لك. اقول لك السلام اول طيحته ما شبيك؟ شايف؟ المجال. قول ايش رايك؟ كنت ادور عليك بالسماء، لقيتك بالقاع. ايه، كل من طالب. الشاعر بهاء العبدلي. اقول لك، مو انت لو متوهم؟ اني. اه. عظموك. اقول لك، مو كنت ادور عليك؟ ايش رايك؟ اكتب لي قصيدة. انا ما اكتب قصيدة، اكتب قصايد. ابي قصيدة واحدة هسه. شو تريد اسوي لك؟ كيف شو تريد يا؟ اريد اكتب قصيدة لحبيبتي. المن؟ حبيبتي. اويلي، صار لي حبيبي. شاعر من تكتب؟ زين، اقول لك، حبيبتك منين؟ حتى الشعر انا حسب المحافظات. والله حبيبتي من الحلة. اويلي، اموت على الحله. ايه. ايه. زين، حبيبتك شو اسمها؟ اسمها نور. نور؟ ايه. الله الله يا نور، يا حبيبتك انطيني رقمها حتى يعني الشعر يتقارن توازن. سجل. اي. سجل، 078. 078 0، ايه. شوف، اعطيتك رقمها. آه. اعطيتك اسم المنطقة وهاي، بعدها ليش ما اعطيك اسم ابوها وامها؟ ليش؟ تخطبها انت؟ ما اخطبها، لا. عمي. بس سجل. الشعر لازم يتقارن يا حبيبي. عمي، انت شنو؟ حبيبتك- حبيبتك قصيدة شلون ما كانت اودي لي. مو حبيبتك، لا، من عائلتك. الشاعر لازم يعني بالشعر اكتب اسمها ورقمها. عمي، بالحله اسمها نور. نور. سجل الرقم. أوه يا حبيبي، بس نور. الرقم. إيه. انا اسجل، يصير اسجل؟ لا، اعطيني اياه انا. يلا سجل. ايه. 780. ايه. 785. 785. 982، هذا رقمه. ايه، رقمها. سجل رقمه وانا اقول لها كتب الشاعر بهاء العبدلي. اسمع، ايه، بس اقول لك راح اشعر هذا. إيه. حبيبتك. اريد دو عن دو، ايه. تريد انت اعتاب، غزل، حزين، عايفتك، غير كبوري؟ صدق اعطينا مجال، اريد عتب بس مو عتب. نوجع. الله على اعطيك، احطك اياه بسماره مزنجر لها. لا، كم زنجر يمرضها. لا لا ما. ها، يلا. هواي هذا. ما يصير. اذكر إيه، قصيدة كتبتها. انت شو ما حاط لك لا ورقة لا دفتر لا عمي. قلم. تطور. فيني؟ بالموبايل هسه. آه. والله قصيدة كتبتها بالموبايل، تطور، بعد ماكو ورقة وقلم. إي والله. انت هم صدق. بزمن قديم. شوف. يلا. شوف حبيبتي يا قلب، انت يا نونه، بيتكم بالحله، جد حنونه. الله الله، شعرك عليك. اذاني. وشاعر عملاق. شفت من عندي هاي اول بيت، شوف البيوت. الله عليك بيوت، اريد شو اسمه. نونه، انتو روح من الدنيا، احبك يا نونه، مشينا انا وياك. مرخصتك، يعني انت شاعر، انا قلت لك عتب، انت جاي تتغازل فيه. ما تغازل، لا، هذا عتاب. يا عتاب. مو قلت لك عتاب بسمار مزنجر هذا. يلا. البسمار مزنجر. يلا. يعني الشعر موزون. ايه. اي. قل لك. مشينا انا وياها ومشت هي. وين؟ وطلعت بنص الشط. الله، شنو هذا؟ مو شعر صار. ايش ذكته؟ انا؟ ايه. حسين. حسين. إيه. وحسين يريد يطلعها. ايه. بس هو ما يعرف يسبح. اقول لك الساعة. قول. ما تروح من هنا وتسوي لهم افلام، تصير فيلم شو اسمه، ولا هذا فيلم صار. مو فيلم هذا، مو قلت لك هاي هذا الشعر مالتي، انا شاعر 2000 وهسه. اريد لك قصيدة صغيره. قصيده. ايه. اسمع: عبرت الشط على مودك. خليتك عاد لا. ولا كان راس. كان الساعة كان تشبيه. انا كتبت كلام الساهر. انا ايه. انا انت نايمين بالشط. اقول اني. زين، هسه الشعر كملتك اياه، بعد شو تريد اشعل لك؟ كمل، كل شيء ما حفظتني، تعطيني بس قصيدة صغيره. واشعل ايه، ما لك. يخالف، بس لي على رقم. حبيبة الملحلة. الله. افديها العمر كله. مال حسام الرسام. لا تقول لي مال حسام الرسام. هم قول انا كاتب لي. لا تقول لي مال حسام الرسام، لا، اقول لك. هم قول انا كاتب لي. انا كتبت لي، انا شاعر اصلي. شنو عمل؟ لا متى. لا. عملاق level 3. ايه، اقول لك. قول يلا، شو تريد؟ هسه شنو؟ شو تريد؟ انا حروح. روح، بس اقول لك هذا الشعر انت خنتني هسه. ليه؟ ما احترمتني، صار لي ساعة اشعل لك ما احترمتني، بس اقول لك هذا، اسمع. عليك اسمع. العباس، عليك العباس، بس اقول لك اسمع. شغلة. اسمع. عليك حسين. العباس، انت مقتنع بروحك شاعر؟ مقتنع شلون ما شاء. روح اشعر وحدك في ماذا؟ هاي العراقيين اريد واحد يصير براسه حظ. لقيتك بالقاع. ايش رايك تقول؟ المن طالب انت مو شاعر بهاء العبدلي؟ شاعر؟ شاعر. الشهر إيه، زين انا وياك على البزل. ايه، بس شنو؟ يعني مشروع، يعني مياه نقومها. ليش؟ ربي اريد من رقم.